بص يا سيدي، اول ما جرس الباب يرن الاستاذ هيقوم، هيبدا يتحرك لحد الباب، هتمشي وراه بالكاميرا لحد الباب. طيب لما الباب هيفتح هنشوف وش القاتل؟ لا خالص، هناخد شوت تاني لوشه وهو خايف. يلا يا شباب بروفا. 3 2 1 اكشن. يلا يا استاذ بروفا. 3 2 1 اكشن. يا استاذ يا استاذ، يا نهار اسود لا يكون مات. اهو المنتج جه، هو اللي هيلحقنا. يعني ايه؟ مش عارفين تصحوه؟ ما احنا كل ما بنيجي نصحيه ونبدا نصور يقوم رايح في النوم. قال ايه؟ الديكور بيفكره ببيتهم وهو صغير، وانه بقاله سنين ما دقش طعم النوم من ايام ما كان صغير. خلي مهندس الديكور يجي يهد الديكور ده ويعمل ديكور جديد ما يكونش بيفكر فيه ولا في مخيلة حياته. انا خلصت، عايز اسلم الفيلم. في السينما ليس لدى صناع الفيلم الكثير من الوقت لكسب المشاهد، لذلك على جميع العناصر أن تشد انتباهه بكافة الطرق. ويعد الديكور واحداً من أهم الأساليب الجذابة، فبواسطته يمكن ترك الانطباعات الأولى عن الشخصيات وتحقيق التواصل البصري مع الجمهور. أنا ريتا خان وهذا برنامج عن السينما. سنتحدث في هذه الحلقة عن الديكور في السينما. لا يقتصر دور مهندس الديكور على بناء ديكورات يتم تصوير المشاهد الداخلية فيها، بل يمتد ليشمل جميع المشاهد في الفيلم على اختلاف أماكنها داخل الاستوديو أو خارجه، بحيث تكون مناسبة للقصة على أكمل وجه. عام 1929 منحت أول جائزة أوسكار للديكور، وأطلق على المهنة اسم الإخراج الفني Art Direction، ومنذ ذلك الحين ارتبط ذلك الاسم بوظيفة الديكور، إلى أن قام المنتج الشهير ديفيد أوسلزنيك بابتكار تسمية مصمم الإنتاج Production Designer. مهمة الشخص المسؤول عن ديكور الفيلم هي إعداد وتحضير كل ما له علاقة بمكان التصوير، تصميم الموقع وتجهيز كل التفاصيل الصغيرة والكبيرة من أثاث وأكسسوارات بما يتناسب مع طبيعة المشهد وما يدور به من أحداث. بناء على فهم مسؤول الديكور لطبيعة الأحداث والشخصيات، يقدم تصوره الفني للمخرج، ويعمل تحت إدارته على تقديم قوة تعبيرية من خلال الديكور، بحيث تعبر كل تفصيلة موجودة عن الزمان والمكان وبيئة الشخصيات وطباعها وطبيعتها. تطورت أهمية الديكور في السينما مع تقدم الصناعة، وأصبح فناً مستقلاً بذاته على يد المخرج الأمريكي D.W. جريفيث. أراد جريفيث أن يكون فيلم Intolerance الذي أنتج عام 1916 الأضخم من بين كل أعماله، ولذلك صنع له ديكوراً شديد الضخامة والفخامة يجسد في مرحلة منه مدينة بابل. قام جريفيث ببناء ديكور المدينة على مساحة أرض كبيرة، حيث تم إنشاء قلاع تتوسطها سلالم مرتكزة على جدران تعلوها تماثيل الآلهة القديمة، بشكل يفوق في ضخامته كل ما سبق أن قدمته السينما الإيطالية في أفلام مقتبسة من حكايات الكتاب المقدس وقصص التاريخ. ومع انتهاء الحرب العالمية الأولى تبنت هوليوود نظاماً سيستمر لعقود، وهو إنشاء استوديوهات ضخمة تضم مساحات واسعة لبناء ديكورات تصمم خصيصاً لكل إنتاج جديد.
تم إنشاء استوديوهات ضخمة مسقوفة، وتطور نظام الإضاءة الصناعية، وأقيمت بداخلها منازل وقصور كبيرة وقرى كاملة وشوارع تشبه شوارع المدن الكبرى ومحطات سكة حديد ومزارع تحتوي على قطعان ماشية وجياد لتستخدم في أفلام الويسترن. مع تقدم المنافسة بين الاستوديوهات، تعلم المنتجون أهمية الاهتمام بالتفاصيل، بحيث يتم تنفيذ أدقها في الديكورات لتبدو وكأنها نسخة طبق الأصل عن الواقع، وبشكل يجعل المشاهد يتساءل إن كان هذا الفيلم تم تصويره بالكامل داخل ديكور في استوديو أم لا. May I give the floor now to the wife of Leonidas and Queen of Sparta. بعدها دخلت السينما عصر الاستوديوهات الافتراضية، حيث لا يحتاج الأمر إلى أكثر من خلفيات زرقاء أو خضراء تؤدى أمامها المشاهد، ويتم بعدها إضافة ما يراه المخرج مناسباً باستخدام تقنيات حديثة. إلا أن ذلك لم ينهي مهنة مصمم الديكور، بل جعلها أكثر إبداعاً وتعقيداً. No, I think that's the one you sent me down where I fell in the pit. Okay, I don't think so. Oh, yeah, this is different. Hello? الهدف الرئيسي للديكور هو المساهمة في سرد قصة الفيلم بصرياً. في فيلم هير يتجلى هذا الهدف، حيث يبدع الديكور في سرد حكاية الفيلم ونقل مشاعر البطل للمشاهد، وكيف تفضي به حياة الوحدة إلى علاقة غريبة يحاول من خلالها التغلب على فراغه العاطفي. يخبرنا ديكور منزل البطل ثيودور بالكثير عن شخصيته دون الكثير من الحوارات. لا يوجد غير كرسي واحد للجلوس بخلاف كرسي المكتب. الأرفف والحوائط فارغة، وأغراض ثيودور في الصناديق لم تخرج بعد من مكانها، وما خرج منها نراه غير مرتب. بعض الكتب وإطارات الصور موزعة على الأرفف وعلى الأرض، مما يوحي أنه لا يشعر بالألفة مع المكان. كل هذه التفاصيل التي يقدمها الديكور تروي لنا الكثير عن حياة ثيودور، وتجعلنا نفهم لماذا هو في أمس الحاجة للحديث مع سامانثا نظام التشغيل الصوتي. لعل ذلك يبث بعضاً من الحياة في كل ما يحيط به من وحشة. Samantha? Hi, sweetheart. You know somebody? Of course not, that's not the point. Goodbye, I'll miss you! في فيلم مثل تايتانيك واجه المخرج جيمس كاميرون تحدياً، وهو إعادة خلق السفينة بشكل يبهر المشاهد قبل أن يشعره بحجم ما تعرض له ركابها من فاجعة. وكان مبدعاً في الاستجابة لهذا التحدي ليكون ذلك من أهم مفاتيح نجاح فيلمه. على سبيل المثال، قام كاميرون ببناء السلم في القاعة الرئيسية للسفينة كسلم حقيقي، حيث استخدم خشب البلوط تماماً كما حدث في السفينة، دون الاستجابة لفكرة استعمال خامات مشابهة. ثم بنى قبة زجاجية بقطر 7 أمتار فوق السلالم الرئيسية بنيت بأكملها من الزجاج، مع العلم أنه سيتم تهشيمها لاحقاً لكي يحاكي الصور الأرشيفية للسفينة العملاقة، وهو ما جعل أحد المؤرخين الذي درس السفينة ورأى صورها ورسومها يبدي انبهاره من دقة البناء. Next it'll be Brandy's in the smoking room. Well, join me in a brandy, gentlemen. كل شيء في قاعة الطعام الضخمة تم تصنيعه بشكل يطابق الأصل، حتى الأواني والأدوات الزجاجية والفضية،
وبساط الغرفة تم طلبه من المعمل الأصلي باستخدام التصميم القديم، وتم إعادة صنعه خصيصاً للفيلم. كان الإتقان في أبسط التفاصيل من أهم أسباب نجاح الفيلم تجارياً وفنياً، حيث حصل في عام 1997 على 11 جائزة أوسكار، من بينها جائزة الديكور أو أفضل تصميم إنتاج، والتي ذهبت لكل من مصمم الديكور مايكل دي فورد والمدير الفني بيتر لامونت. مهمة إعادة صنع سفينة تايتانيك برغم صعوبتها تظل ممكنة لوجود مراجع يمكن الاحتكام إليها، لكن المهمة تصبح أصعب حين يتطلب الأمر بناء ديكور ينبع بأكمله من الخيال، ويجب عليه في الوقت نفسه أن يكون واقعياً في تأثيره على المشاهد. سنرى نتيجة مبهرة لهذه المهمة في فيلم إليان الذي أنتج عام 1979، حيث قدم عالماً مرعباً بتفاصيل جديدة قابلة للتصديق بفضل مجهودات اسمين مهمين. الأول والأكثر شهرة هو H.R. Giger، المسؤول عن تصميمات الكائن الفضائي بمختلف مراحله المرعبة. الاسم الآخر هو رون كوب، المسؤول عن خلق السفينة نوسترومو ومتاهاتها المظلمة وممراتها الكئيبة بشكل جعلها تبدو حقيقية وتظهر كمركبة مستقبلية، لكنها قديمة ومستخدمة منذ سنوات، مستعيناً بشاشات كمبيوتر قديمة ساعدت في خلق صورة مختلفة عن مشاهد السفن الفضائية البراقة كما ظهرت في أفلام سابقة. حرص المخرج رادلي سكوت على وجود اختلافات بين أجزاء السفينة، بحيث تكون الغرفة الطبية مختلفة عن غرفة النوم المركزية البيضاء، حيث يستيقظ الطاقم بعد سبات طويل، والاثنتان مختلفتان عن ممرات السفينة الضيقة المظلمة، حيث تجري المطاردات للوحش الفضائي. ليتيح ذلك الاختلاف في التصميمات للممثلين أن يتقمصوا شخصياتهم بشكل أفضل ويطوروا أداء مختلفا لكل مرحلة من مراحل الفيلم. Next deck. حرص المخرج رادلي سكوت على بناء كل من الطوابق الثلاثة لسفينة نوسترومو، ليكون على الممثلين أن يتنقلوا طيلة الوقت بين الممرات الموصلة بين الطوابق وبعضها، لتعزيز إحساسهم بالحصار في أماكن ضيقة تماماً مثل شخصياتهم في الفيلم. من بين كل ديكورات السينما العربية بكن تقدير خاص لديكور فيلم بداية ونهاية. نجح مهندس الديكور حلمي عزب في إنه يقدم روح رواية الكاتب نجيب محفوظ ويعكس للمشاهد حالة الأسرة المنكوبة بعد وفاة الوالد. في تفصيلة بسيطة وذكية مع ظهور شخصية حسنين لأول مرة، بنشوفه يصعد السلم وبعدين يتراجع لما يفتكر إنه انتقل مع أسرته لبدرون بسيط في نفس العمارة بعد وفاة الأب. تبدأ الكاميرا في استعراض حوائط البدرون الكاحلة والمتآكلة وفرشه المتواضع بإيجاز بصري يختصر صفحات كثيرة في الرواية الأصلية ويجعل المشاهد يشعر بمعاناة الأسرة. ويعني إذا كنا فضلنا في الشقة اللي فوق كنا شحتنا؟ لا العفو، بس ال50 قرش اللي وفرناهم بناكل بيهم عيش يا أنزو حبايبي. تفصيلة ذكية يقوم صلاح أبو سيف فيها بتوظيف الإكسسوار لتطوير الحكاية. لما تبدأ الأم في بيع أثاث المنزل بنرى اختفاء الساعة الكبيرة من الحائط دون أن نشاهد مشهد بيعها. معلش روح قبله أنت يا حسين. وطبعاً فقر ديكور شقة الأسرة بيقابله ثراء واضح في قصر البيك الذي تنطق كل تفاصيله بالترف بشكل يساعد على تصعيد الدراما في الفيلم. سيبنا من نجفة دلوقتي وقول لي هتقول إيه للبيه؟ الحقيقة حلمي عزب إبداعاته كتير زي ديكور فيلم شيء من الخوف أو فيلم الزوجة التانية، لكن دلوقتي هترك الفرصة للمؤرخ السينمائي الهاوي العم ماضي عشان يكلمنا عن ديكوره السينمائي المفضل. عم ماضي اتفضل.
السلام عليكم. طبعا ديكور المفضل هو من فيلم الكتكات من إخراج داود عبد السيد ومن إنتاج 1991. انا اشوف احسن منك في النور وفي الضلمه كمان. نجح فيه مصمم الديكور أنسي أبو سيف إنه يقدم شكل واقعي جدا للحارة الشعبية، لدرجة إني تخيلت في البداية إن الفيلم صور بالفعل في منطقة شعبية وليس في استوديو. يحسب لأنسي أنه تفوق على نفسه مرة أخرى حين استعان به المخرج مروان حامد في فيلم إبراهيم الأبيض من إنتاج 2006، وقدم أيضا ديكور مبني بالكامل. لكن هذه المرة عكس حالة الاختلاف بين الحارة وبيوتها الضيقة وبين بيت كبير الحارة والموجود على أطرافها والذي يشبه قلعة يراقب منها الحاكم رعاياه. حد لشوق لحاجه؟ ايه؟ طبعا أخلي الكلمة لصديقتي رقية، تفضلي. من باب التغيير باش ننقلكم من الحارات للقصور، ويمكن أشهر نموذج الديكورات في القصور في السينما العربية ما قدمه أنطوان بوليزوس في فيلم رد قلبي من إنتاج سنة 1957 ومن إخراج عز الدين ذو الفقار، وتم تصويره في قصر حقيقي هو قصر الأمير يوسف كمال بالمطرية. الدكتور بيقول إن صحتك كويسة وإنك تقدري تسافري أسوان. عاوزة تتحققي بإيه تاني عشان تقعدي هنا؟ بعد 6 سنين قدم أنطوان بوليزوس مع المخرج محمود ذو الفقار في فيلم الأيادي الناعمة شكل مختلف للقصر وقت يكون موحش بعد خروج ابنة البطل وبقاؤه فيه وحده، وتم التصوير هذه المرة في قصر محمد محمود خليل باشا، نفس الفخامة ولكن بمعنى مختلف عن معنى الفوارق الطبقية الموجودة في فيلم رد قلبي. شكل مختلف للقصر تقدمه المخرجة التونسية مفيدة تلاتلي في فيلم صمت القصور من إنتاج سنة 1994 مع مهندس الديكور كلوديني. نجح الديكور في تقديم أجواء القصر اللي الجدران متاعه كانت باردة، وين يجتمع سادة المجتمع للحفلات والسهر والتطلع للاستقلال مع تعاون غير مستنكر مع المحتل الفرنسي. Plus vous resterez calme et déterminé avec nous, et plus on en finira vite avec ces bandits de Fellaga. شكراً. وطبعا لا يمكن أن ننسى التجربة المتميزة اللي قدمها الفنان شادي عبد السلام في ديكور الأفلام التاريخية في الستينات. حسن، عندنا هنا مثلا ديكور فيلم عنتر بن شداد مع نيازي مصطفى، وده جزء من ديكور ألمظ وعبد الحمولي. وهنا عندنا ديكور فيلم وإسلاما، أنا حضرت أقدم إخلاصي وخضوعي، وده رابعة العدوية. وهنا الناصر صلاح الدين، رينو دو شاتيون يتكلم كمحارب، وده أمير الدهاء مع بركات. برغم وجود تقارب تاريخي في فترات بعض هذه الأفلام، إلا أن شادي عبد السلام أبدع في تصميم وتنفيذ ديكوراتها بشكل مميز. عندي أوامر مشددة إني أراقبك. ومن خلال البحث الدقيق استطاع أنه يقدم الاختلافات الموجودة في الملابس والإكسسوارات من مرحلة إلى أخرى. يا رب. وطبعا لما أخرج فيلم العظيم المومياء بدأت قدرته المدهشة على جعل الديكور ناطقاً بالكثير دون الحاجة إلى الكثير من الحوار على لسان الأبطال. للأسف وقتنا خلص النهاردة. أتمنى أنكم تكونوا استمتعتوا معنا بالملتقى النهاردة، وطبعا زي ما عودناكم كل الأفلام اللي اتكلمنا عنها النهاردة هتلاقوا منها نسخ بسعر مخفض. نتمنى نشوفكم في الملتقى الجاي بإذن الله. كيف يولد شكل الديكور من بين صفحات السيناريو وكيف يتطور؟ تعالوا نجيب من خلال استعراض أحد مشاهد فيلم فايت كلوب للمخرج ديفيد فينشر وكاتب السيناريو جيم أولس والمأخوذ من كتاب لتشاك بالانيك. With insomnia, nothing's real.
في المشهد نرى كيف تندمج ألوان المكاتب والأدوات وحتى ملابس العاملين لتشكل خليطاً غير مريح من درجات قاتمة أقرب إلى اللون الأخضر المائل للرمادي. ينجح المخرج من خلال توزيع أماكن المكاتب وماكينات التصوير أن يظهر لنا العاملين على الشاشة بوصفهم منفصلين عن عالمهم المحيط بهم. خلفية المشهد موزعة بين أرفف الملفات العملاقة المكررة لنقل إحساس الرتابة، وبين نافذة تظهر ألواناً باردة ليوم يبدو جوه غائماً. في السيناريو لم يكن موضحاً شكل المكتب الذي يجلس عليه البطل، لكننا نراه على الشاشة في وضع المحاصر بين مديره الموجود في مقدمة المشهد يستند إلى المكتب، وبين الملفات التي لا يميزها اسم ولا لون، وهو محاصر بالتكرار. حوارات المدير المتكررة وكوب القهوة المتكرر المعبر عن دوامة الاستهلاك، والملفات المعبرة عن العمل المكرر الرتيب. Yes, I'd like to order the Erica Picari dust ruffles. خلال حديث البطل عن سيطرة فكرة أثاث أيكيا عليه مثل الكثيرين، نرى خلفه على حائط الحمام إحدى لوحات أيكيا الجاهزة. في ترجمة بصرية لفكرة ظهور قطع الأثاث الموجودة في السيناريو، نشاهد المنزل فارغاً ثم نراه وهو يمتلئ قطعة بعد الأخرى بأثاث وأكسسوارات أيكيا، ومع ازدحام المكان تظهر أسماء القطع ليتحول المكان إلى تجسيد لكتالوج أيكيا نفسه، وهو ما يجسد الفكرة بشكل أقوى. بعد مشهد المنزل الممتلئ بمفروشات أيكيا نرى ثلاجة البطل الخاوية. يضيف المخرج تفصيلة ليست موجودة في السيناريو، وهي وجود طعام قليل متعفن وعلب كثيرة يوشك معظمها على النفاذ، ليتعمق إحساسنا برتابة عالمه، ويسلمنا هذا الجزء من السيناريو إلى جزء جديد نكتشف فيه المزيد من تفاصيل القصة، منبهرين من براعة التمثيل وذكاء المخرج في توظيف العناصر الفنية وعلى رأسها الديكور. في الواقع لا يندمج الأبطال في ديكورات أفلامهم إلى هذا الحد، لكن المشاهدين هم الذين تأسرهم ديكورات أعمال أحبوها، ويتمنى بعضهم لو أتيحت له فرصة العيش فيها ليهرب من حياته. أنا ريتا خان، وهذا برنامج عن السينما. إلى اللقاء.